حلوين ذولا، كلهم حلوين. منو؟ عدد لي اسمائهم. ابو مريومه. اي. حميد، كرار، علوش، غزو، وجوا رسول. تحياتنا لهم فدوى واحد أروح واحد. لهم. طيبين أكيد كلش ان شاء طيبين. الله، ان شاء الله بالحلقات الجاية راح يكونون ضيوف ويانا. ان شاء الله. وين هاي الصورة؟ هاي بكربلاء. اي بكربلاء. كانت طلعه كلش حلوة كانت بالفعل. صدفة، ما ادري شلون جت، ما ادري شلون صارت، انجمعنا. اي، وصار يوم كلش حلو، كلش حلو والله. الله اريدك يذكرهم بالخير. تقدم لهم نصيحة. نصيحة؟ اي. بها ضحك الموضوع. لا، ورود كلهم والله العظيم. ومو انا اقيمهم ابد، انا اقل من انه انا اقيم هيك شباب، مرتبين كلش. لا، انا نصيحة. اي، ف مختصر نصيحة. دير بالكم عليه. تاكات هاي سوالف.